الآن أريد أن أدعو فضيلة الشيخ عبد الستار الفكري لتلاوة القرآن. الشيخ فليتفضل مشكورا وممنونا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما إن الله
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا العظيم. ما أجمل صوتك وما أحسن، أكرمك الله. शेख अब्दुल सत्तार अल फिक्री माशाल्लाह हमारे दिलों को कुरान पाक की तिलावत से मुनव्वर फरमा रहे थे।